Hello tout le monde, j'espère que راكم ملاح. مرحبا بكم في le premier épisode تاع رمضانكم مع Healthiness. Pour la première vidéo, حبيت يكون معايا un médecin باش يقول لنا واش يصرا في notre corps كي نصومو. Aussi, on va parler des bienfaits تاع الصيام et bien sûr, on va partager معاكم un max de conseils pour ce mois sacré. Sans plus tarder, je vais vous présenter notre invité du jour. Le médecin اللي حيكون معنا اليوم هو دكتور منصف بوربيا. Il est docteur en médecine générale, résident en médecine physique et rééducation fonctionnelle et il est aussi créateur de contenu sur les réseaux sociaux dans le domaine de la santé avec le pseudo Dr منصف بوربيا. مساء الخير ومرحبا بك معنا. Bonsoir Nesrine, صحة فطورك، صحة رمضانك. Merci beaucoup pour l'invitation ويعطيك الصحة على l'initiative اللي درتيها. Eh ben merci à toi de participer معنا في هذا le premier épisode et encore une fois صحة رمضانك. دوكا نجوزو الموضوع تاعنا. دكتور قلنا واش يصرا في الجسم تاعنا كي نصومو. Alors, avant de parler sur la physiologie du jeûne, نحكيو على واش يصرا في الحالة العادية. Le corps humain, il a tout le temps besoin d'énergie. من يجيبها من l'alimentation. Donc, quand on mange, on a de l'énergie اللي نعيشو بها والباقي il va être stocké في الجسم تاعنا ou bien يخرجوا الجسم تاعنا إلا كان excès. لو ستوكاج هذا وين يكون على مستوى الكبد لو فوا على مستوى لي موسكل او بيان لو تيسيو اديبو. الستوكاج هذايا وشنو عباره عن ماذا؟ عباره عن سكريات، سكر معقد، لي غلوسيد اللي هو لو غلوكوجين او بيان الماتيير غراس او بيان لي بروتيين. في لو جون كيس كي سباس ما عندناش لا سورس تاع الانرجي، دونك الجسم تاعنا يجيب الانرجي تاعو من لو ستوكاج هذايا يروح للكبد يروح لي مسكل. الجلوكوجين ايماجينيو معايا حبه جلوكوز حبه جلوكوز حبه جلوكوز حبه جلوكوز اوب كيلصقوا كيف يمدونا الجلوكوجين. دونك لو فوا تاعنا في لو مسكل فا ديغرادي سا تعطينا جلوكوز اللي هو الانرجي او بيان لا ماتيير غراس كي تاني ال دون دينيرجي اي اكسبسيونيلمون كون ما ناكلوش ميم تما في الفطور ولا في السحور ما ناكلوش كاع الجسم تاعنا مين يسحق الانرجي خلاص له الستوك الاول خلاص ستوك ثاني يروح لا ماس بروتييك. لا ماس بروتييك اللي هي لي مسكل تاعنا دونك يبدا يديم لي مسكل. دونك لا شفتو في لي بيي بوفهم مساكن اللي عندهم لا فامين تلقاهم ضعاف ولي مسكل ما كاش باسكو الجسم تاعهم دار ستوكاج تاع لو فوا ولو مسكل تما لا ماتيير غراس والجلوكوجين ومن بعد راح لا ماس بروتييك. حاجه دوزيام اللي حبيت نقولها ثاني سي بارابور الاعراض اللي نلقاهم في اليوم الاول اللي هو راسك يوجع تحس روحك عيان اكسيتيرا سا بوت اتر اكسبليكي بار ليبوغليسيمي. علاش؟ باسكو الجسم تاعنا ما عندوش مين يجيب السكر. دونك لو طون وين يبدا يديغرادي الجلوكوجين ولا لا ماتيير غراس سا فا بروندر كالكو طون. دونك لي بروميي جور يكونوا عندنا بعض الاعراض تاع العيا لي سيفالي راسك يوجع لي نوزي اكسيتيرا باسكو علاش لا فيزيولوجي تاعنا تتبدل. دونك الجسم تاعنا باش يسادابت سا بو دوني دي سيمبتوم هكذا. كيما شفتو دكتور بوربيا ورانا منين notre corps il puise de l'énergie alors que رانا صايمين. Pour résumer ça rapidement, la première réserve c'est les glucides. Donc direction le foie تاعنا pour dégrader le glucogène et ça va nous donner de l'énergie. Deuxième réserve c'est les lipides. Et هنا direction هذيك la graisse اللي est stockée في notre corps اللي elle va se dégrader, elle va nous donner de l'énergie aussi. Et la troisième réserve, la dernière, c'est les protéines. Et هنا direction العضلات تاعنا اللي حتصرا une dégradation de protéines et ça va nous donner de l'énergie. Et هنا نشوفوا l'importance de l'alimentation. Il faut bien choisir les aliments اللي حناكلوهم pour absorber les bons nutriments ونقدروا نشدوا toute la journée. Un autre point, docteur, واش تقدر تقول لنا على les bienfaits تاع le jeûne؟ الصوم كثيرة ومتعددة نذكر منها فقدان الوزن. كما على بالكم l'obésité c'est un facteur de risque à plusieurs maladies, l'hypertension artérielle, le diabète et même certains cancers. حاجه دوزيام ينقص نسبه الكوليسترول في الدم. كي تكون نسبه الكوليسترول طالعه في الدم تمد لنا لا بلاك داتيروم الشحمه في الدم. دونك هذه تقدر تمد لنا من بعد ان افيسي ولا ان انفاركتوس ولا دوطخ باثولوجي غراف. عفسه تروازيام ساشي كو في الحاله العاديه حنا كي ناكلو لا ديجيستيون الهضم يدوموند بوكو دو كونسونطراسيون. الجسم تاعنا يل فا كونسونطري بزاف مع هذا يستوكا هذا يخرج هذا نسحقو هذا ما نسحقوش. لا بروف كي ناكلو نحسو روحنا يعني نحبو نرقدو. دونك الصوم راح يخلي الجسم تاعنا يكونسونطري مع اوتر شوز مع لو سيستيم ايمونيتير مع الجهاز المناعي تاعنا. il va régler les problèmes, il va lutter contre le stress oxydatif, il va permettre la détoxification etc. sans parler du côté spirituel وين تكون نحسو بمعاناة الفقير وين تكون لا سوليداريتي
هايله بزاف. هذه هي صومو تاع صحه. يعطيك الصحه دكتور. حبيت نقول لكم حاجه على لا بيرت دو بوا بوندون رمضان. كيما قلنا tout à l'heure لا بروميير ريزيرف تاعنا كي نكونوا صايمين هما لي ليبيد. دونك اون فا ديغرادي هذيك الشحمه اللي عندنا في نوتر كور pour avoir de l'énergie, d'où la perte de poids. Mais après le truc اللي نحب نقول لكم c'est que بالكو من لا ريستريكسيون كالوريك بوندون رمضان بالكو تنقصوا بزاف الماكله في السهره parce que après votre corps il aura pas de l'énergie. Oui certes vous allez perdre beaucoup de kilos mais ماشي مليحه صحتكم. Le plus important dans une perte de poids c'est d'aller progressivement. Donc faites attention à ce que vous mangez, revoyez la quantité, la qualité, la fréquence de consommation تاع الماكله تاعكم mais ne tombez pas dans la frustration. ما تنقصوش بزاف الماكله. Et gardez en tête هذيك لا كاسكاد تاع منين نجيبوا الانرجي كي نكونوا صايمين هكذا سور ما طيحوش dans les carences. دكتور دوكا راني حابه نهضر على لا بريز ميديكامونتوز بوندون رمضان. كيما على بالنا لي مالاد اللي ياخذوا دواء بوندون لا جورني كي يلحق رمضان لازم يبدلوا لور اللي ياخذوا فيها هذاك الدواء. اي لا كاين الناس اللي يخافوا يقول لك نخاف ان نبدل لور اللي ناخذ فيها الدواء تاعي. اي سورتو كاين الناس اللي يبدلوا لور تاع لا بريز دو ميديكامون بلا ما يسقسوا الميدسان تاعهم. واش تقدر تقول لهم دكتور؟ خص la prise médicamenteuse, un diabétique, un épileptique, un hypertendu, ou qui est sous antibiothérapie, c'est pas la même chose. Donc ça dépend de l'individu et de la maladie. Un diabétique doit changer l'heure de prise, surtout il a diabète type 1 sous insuline, mais يقدرش ينطحكمو hypoglycémie. واحد كي sous antibiothérapie عنده angine يقدر يبدل يشرب في السحور وفي الفطور. Quelqu'un qui est hypertendu, les cardiologues qu'est-ce qu'ils préconisent؟ يقول لك باللي الا انت انسان نشيط وحيوي وتخدم الصباح دونك تشرب الدواء تاعك مور الفطور، الا انت انسان retraité قاعد في الدار شرب الدواء تاعك مول الفطور. دونك سا ديبون دو كا اي دو لانديفيدو. دونك لازم مراجعه الطبيب تاعك باسكو هو اللي يعرف لو ستاد تاع لا مالادي اللي راك فيها ولي كومبليكاسيون اللي يقدروا يصراو لك. Très bien, donc voilà, c'est très important. لازم تروحوا تشوفوا لو ميدسان تاعكم اللي يقول لكم على قداش وكيفاش تاخذوا votre médicament. Et pour conclure, docteur بوربيا وشنو هما لي كونساي اللي تقدر تمدهم لنا pour هاد لو موا ساكري؟ النصائح اللي نقدر نقدمهم اولا ان غوبا ايكيليبري غلوسيد ليبيد بروتين باش نحافظوا على ليكيليبر. دوزيام شوز لا بون هيدراتاسيون مش فقدنا في النهار نعوضوه في الليل سورتو عند دي سوجي اجي ناس كبار ولي جون دو سود باسكو علاش عندهم سخانه بزاف دونك يترونسبير يعرقوا يفقدوا الماء والاملاح وصا بو دوني ان طابلو دو ديسيدراتاسيون. Après le repas, évitez la position couchée باش ما يصرالكمش l'inconfort digestif, les gaz, ballonnement, etc. فوقت السحور évitez تشربوا بزاف الماء. ان سول فيغ دو يكفي، الباقي راح يخرجوا الجسم تاعنا. لي جون اللي يخدموا دو بريفيرونس تتسحروا كو سوا الناس اللي ما تقدرش تنوض تسحر بكري ولا تنوض فوقت السحور باش تكون عندكم لينيرجي سوفيزونت باش تجوزوا لا جورني. ولا شوز لا بلوز امبورطونت اللي نهضروا عليها اللي هي لازم نحترموا الحجر الصحي، نغسلوا يدينا، نيفيتيو نخرجوا الا عند الضروره، وربي ان شاء الله يبعد علينا هاد البلاء ويعافي كاع المرضى تاعنا. صحه رمضانكم وصحه فطوركم. Et bien يعطيك الصحة دكتور بوربيا اللي كنت معنا في هذا لو بروميير ايبيزود. ميرسي لكامل لي زيكسبليكاسيون لي كونساي اللي مديتهم لنا، اي سورتو ميرسي اللي فكرتنا بلي ريغل ديجين اللي لازم ناخذوهم بعين الاعتبار بور ايفيتي لا بروباغاسيون تاع هذا الفيروس. ليبيزود تاع اليوم خلاص كيما شفتوا دكتور بوربيا هضرنا على الماكله بوندون رمضان. تو سكو جو بو فو دير سي كو ريستي برانشي باسكو حيكون الموضوع تاع ليبيزود اللي راهو جاي ان شاء الله. جيسبر كو عجبكم لو كونسيبت اللي وصيته لكم بور رمضان ابري ما شفتوا هذا لو بروميير ايبيزود. N'hésitez pas à me dire tout ce que vous en pensez en commentaire. Likez la vidéo, abonnez-vous et activez la cloche هكذا باش ما تراتيو والو. Allez, صحة فطوركم، صحة سحوركم et à très vite. Ciao ciao.